لا لا، نقولها جار، وان شاء الله يجيني الشرطة تو تهزني normal، وزيد نقولها حتى قدامهم باش تسمع. كانوا فلوس الشعب، فلوس الشعب، خيرات الشعب. طيب خيرات الشعب وين؟ البلاد وين تصير؟ البلاد واقفه، وين تصير؟ ما تصيرش. ماشي تخلق، مادام تقوم الصباح باش تعمل قهوتك تمشي تفركس على باكو حليب ما تلقاهوش. الدنيا ماشي الهاوي، ماشية في الظلمه. هاني انا نبيع ونشري، مشيت الصباح كما مشيت كما روحت. انا اصلا اسعار اللحم ما نعرفوش خاطر ما نشريهوش. انا المرة فاتت هزيت بنتي للسبيطار، ما عندهمش ترمومتر نتاع سخانه. الناس تمشي تداور في الشوارع، تخزر ما تشوف، لا تنجم تشري ولا تنجم ما عندنا تعمل حاجه. برشا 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 معاناة، مسكين الزوالي وكهو. بالحق نعيشوا في عيشه المير تاع التوانسة. برا شوف Fort-de-France، فما ثلاثة أربعة يرقدوا تحت الحيط، امرأة وهي وبنتها رقدة تحت الحيط، شوف قلبك يوجعك مان. في transport برك نحن معذبين، تقولي عاقبوا فينا. اصلا الصباح تاكل طريحه وانت ماشي تخدم، تاكل طريحه وانت مروح. يا الرئيس، انت كي تحكي على فلوس الشعب وتحكي مع شنو، وين الفلوس؟ فلوس الشعب، فلوس الشعب، هذا فلوس الشعب، فلوس اللي هي بجيبها. اعطيني تونسي نجم يمشي يعمل سكانير بلاش في السبيطار ولا يعمل IRM، ماك يشيعوك بعد عام وعام تنجم حتى تموت. داخلين في نفق ظلمه، مانيش عارفين وقتاش نطلعوا منه، المهم سعيد باش نطلعوا منه. أنا النهار اللي جاي يشوف من خوف. انا متفائل، انا ساق القدام وساق التالي، الشباب هو اللي يلزم يتفائل. وربي اصلا هو منزل بركته على خاطر الزوالي اللي قاعد يدعي وعنده ثقة في ربي، ما عاد عندنا ثقة في حتى حد. كيفاش zéro؟ zéro من جميع النواحي، استقرار نفساني، غلاء معيشه، كله مربوط ببعضه. تحل هذا تلقى هذا، تحل هذا تلقى هذا. انت مواطن كيفاش تعيش؟ انت راضي بشهريه نتاعك par exemple مزيتك وقيس على ذلك. هكاك اسوام غالية برشا، حاجات غلاو وبرشا حاجات تبدلوا، ما عادتش الدنيا كيف قبل وكاو. لا هيك تعرف، سوم العظم، سوم الزيت، سوم السكر، سكر ما فماش، حليب مقطوع، برشا حاجات، حاجات الاساسية معناها ما عادتش موجودة. تتعب برشا معناها باش تقعد تفركس حتى على باكو حليب باش تعطيه لصغارك معناها ما. لا المعيشة تعبه، تشوفها الناس كل تعب تعبه، الدنيا غالية والفلوس مهناش. معناها اللي يخدم شهريته قليله، واللي يخدم من برا حر ما يلقاش ما يبيع، ما ثماش شاري، donc البلاد فارغة واقفة، الزوالي والغني كلها تعاني، ما ثماش فرق. صعبت ياسر الدنيا، والدنيا غلات وفلوس ما فماش، وبطالة موجودة ياسر وكاو. هاني أنا نبيع ونشري، مشيت الصباح كما مشيت كما روحت، نبيع في شوية خرد التليفونات، ما فماش بيع، ما فماش فلوس. تشير واحد يجيب فارغ. روح هكاك، ما فماش، اللي يجي يوقف عليك ويقول لك انا ما عنديش فلوس، ما عنديش، تو نرجع لك، ما فماش. تأزم، مش تأزم الدنيا، مش تأزم، ما فماش حاجة اللي هي تفرح، بالحق راه، ما فماش. أنا النهار اللي جاي يشوف من خوف، توا عملناه الخير من لما تسنى، والعام الجاي الله أعلم. كان صابرين نحمدوا في ربي ونستنوا في الفرج من عند ربي وبركة ربي اللي يتحرك فينا، راه هما يغليوا وربي سبحانه يبارك، وربي أصلا هو منزل بركته على خاطر الزوالي اللي قاعد يدعي وشادد وعنده ثقة في ربي، ما عاد عندنا ثقة في حتى حد، ثقتنا في ربي. علاش؟ ربي اسمه الرزاق، هما يغليوا وربي يرزق. هام عيطوا، هاهم صاحوا، هاهم كل واحد يطلع يكذب عليهم، معناها شوف اللي يسرق يغلب اللي حاحي وخاف من ربي، ومن اللي ما يخافش من ربي. الناس ما تخافش من ربي، ما تخزرش للزوالي ياكلوا. اصلا انت تحكي توا على الزوالي تعدى حشاك les poubelles كلها ماكله، شكون يطيش فيها؟ هو حتى الزوالي ماهوش رافق بحاله راه. توا مازال جار يدق على جار ويقول له عندك ولا ما عندكش، ما فماش، ما فماش. معناها هما الزواولة واحد يضرب في واحد راه، الكلها ضد بعضها، والكلها ما هيش تفكر في بعضها، والكلها تشكي وتبكي، والشكوى الغير اللي مذلة. حتى الفلوس ما فماش، الدينار مرة طالعة مرة هابط، ما نعرفش حتى الخدمة كيس ده، ما نكذبش عليك، ما حسب commentaire وكهو، هنا عايشين وكهو، برشا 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 معاناة، مسكين الزوالي وكهو. لا نحسها ماشي وتغرق، ماشي تغرق، مادام تقوم الصباح باش تعمل قهوتك تمشي تفركس على باكو حليب ما تلقاهوش، ولا تلقاها مثلا باش تاخذ حليب ذيك zéro، توينا نقدر مثلا غيري ما يقدرش، باش تعمل؟ ما عندك ما تعمل. هذه ابسط حاجات، هذه باش تقوم باش تبدا نهارك معناها بكاس قهوة. مواطن بصفة عامة الحالة ما تعجب حتى شيء، الحالة تعب خلاص، كل شيء النار تشعل فيه، والسلطة قاعدة تتفرج وما عامله حتى نتيجة، ما فماش حتى نتيجة، بحيث الوضع ما يبشرش بخير. يضربوا في النوم، لهذا يقول لك هنا الكل في الكل. يا الرئيس، انت كي تحكي على فلوس الشعب وتحكي مع شنو، وين الفلوس؟ وين هي؟ فلوس الشعب، وفلوس الشعب نسمع فيها عندي عامين دول الحكاية هذه. فلوس الشعب، فلوس الشعب، هذا فلوس الشعب، فلوس اللي هي بجيبها. خذ قرارات صحيح، السلطة كل شيء بيديك انت السلطة. كلامك هيك فارغ، انا نقولها جار، ان شاء الله يجيني الشرطة تهزني تو. لا لا، نقولها جار انا، وان شاء الله يجيني الشرطة تو تهزني normal، وزيد نقولها حتى قدام هم باش فلوس. تسمع كانوا فلوس الشعب، فلوس الشعب، خيرات الشعب. تبي خيرات الشعب وين؟ زيت ما فماش، سكر ما ثماش، فرينه ما ثماش. يا ولدي باش تاخذ باكو، تمشي تاخذ باكو حليب، يقول لك خذ معاك كعبتين ياغورت ولا دبوزه ما حاشيش به، مانيش شارب، نحب ناخذ باكو حليب هكا، تشرط عليه حاجة بالسيف. كان المنابر الفارغة وكان الكلام اللي حصل على وقت بورقيبه. انا خلقت انت صغير على بورقيبه، انا يعني نقولها جهار، بعد بورقيبة ما ثماش حتى رئيس. والله نحكي لك بصراحه، انا كتونسي ما كانت عندي حتى نهار مشكلة تاع ماكل، مش خاطرني نخدم. après tout اولويات التونسي كارو يبدلها بالحق، يطلع البرا شويه. سامحني، نجم ما ناكلش، نجم تاكل بسيسه تشبع، تاكل صار باجيت ما تمرض، ما تلقاش دواء. مش لنا نحن في تونس بقينا نخموا في تجي الماكل تاكل ما تموتش بالشر. الصومال قدام عام ضربت مجاعة ما ماتوش بالشر. انا بالنسبة لي انا اولوية التونسي الصحه، تعليم، ماكله، ذيك حاجة مش حاجة ثانويه. فما صحه، فما تعليم. ما ثماش لا صحة لا ثم تعليم، ثماش صحه. هاك تشوف، امشي للسبيطار. انا المرة فاتت هزيت بنتي للسبيطار، ما عندهمش ترمومتر نتاع سخانه، والله العظيم ترمومتر نتاع. سامحني، اعطيني تونسي يخدم. انا نحكي لك نخدم عندي فوق ال 20 سنة وكنام تقص والدنيا مدعوكه وحاله حليل. اعطيني تونسي نجم يمشي يعمل سكانير بلاش في السبيطار ولا يعمل IRM، ماك يشيعوك بعد عام وعام تنجم حتى تموت، ولا يعمل تحاليل في السبيطار اصلا. سامحني، في تونس اللي يخدم، ريت اللي يخدم عنده carnet نجم يمشي يدخل يداوي في السبيطار ب 1500 وب 2000، والبطال بطال ما يداويش. ما هوش logique بالحق، راهو مش logique في البلاد هذيا. بطال، ريت بطال ما عنده، سبحان الله، ما لقاش خدمه، ظروف مثلا يزيد يمرض يمشي للسبيطار، ما عندكش carnet خويا. يعني اللي يخدم، ريت اللي قادر يخدم يخلص 1500، هو يخلص 10000 وبعد تولي له تصوير هذا كان نجم يصور اصلا. للاسف الحال الوضع مش باهي والدعم مش باهي. تشوف العباد ترقد تحت الحيوط، العباد فلوس ما فماش. برا تشوف Fort de France، فما ثلاثة أربعة يرقدوا تحت الحيط، راقدين على السيمان، امرأة وهي وبنتها راقدة تحت الحيط، شوف قلبك يوجعك معنا. الرئيس من يدري هو الرئيس أنه قاعد على روحه. وينه؟ ما ثماش حتى مسؤول. وينه مسؤول؟ يطلع يدور المسؤول، يطلع يشوف تو يعرف علي انا ايش عندي ايش ما عنديش. مسؤول انا يعرف علي انا كما خرجت الصباح كما مروح، حس بيك؟ ما حس بيك حتى حد. حتى تجيب باش تقابل والي ولا واحد يقول لك ما ثماش، تخرج علي، ما ثماش ما ثماش. انا نكلم فيك انا كمواطن نعيش في السوق ونعيش في الواحد. لا ما ثماش تحسن اخويا العزيز، ماشي ديما التالي. انا هذا حسب نظريتي، انا قلت لك اني اعطيتك من الاخر، قلت لك راهو النهار اللي جاي يوسع على اخوه، فهمت خويا ولا؟ انا نكلم فيك في الرسمي، راه خليه يسمعني انا رئيس الدولة ولا يسمعني اللي يحب، نكلم فيك في الرسمي. ما فماش شيء اللي هو يفرح، راه الغلاء والكوا والفلوس ما فماش. برشا معاناة، برشا برشا ناس في الشارع، برشا برشا ناس نشوفها في les poubelles. ما فم اصلا فما ناس تتعدى تتقزز، ليه مش تقول له اجا انت يا مسكين هاك ولا اجا نتقاسموا هالحاجه، ما فماش. لو كان جينا احنا ما الزواوله وغلاء معيشة واحد، وشكون هو اللي شكون هم اللي يزيدوا في الاسعار وشكون هم؟ انا ما نفهمش برشا في السياسة وما نحبش نفهم فيها، مش ما نفهمش فيها، نفهم ما نحبش ندخل فيها خاطر مستنقع كبير. لو كان نحن في بعضنا باهيين ونخدموا ونكدوا وما نستناوش شكون باش يعطينا، خاطر هي راهو مش في الكمية نتاع الفلوس، راهي هي في البركة نتاع ربي. ربي يبارك للي يسعى. ريت ال 400 ألف اللي تحكي عليها أنت، كي ربي مبارك فيها خير من مليون. يا أخي كل واحد هو طول في العائلة، الخو داري بخوه داري بأمه، كل واحد مسؤول على عائلته. يا أخي هو المسؤول، بربي سامحني في هذه الزوالي المسؤول قال له جيب أربعة صغار، الفقر والفرعنة ما هو فما logique راهو في الحياة. مش ما عادش يجيبوا، أما مش تجيبوا ومن بعد تقول لك الدولة ما عطاتنيش. هي شكون قال لك جيبي أربعة صغار؟ شكون قال لك جيب؟ فهمت كيفاش؟ راهو فما معناها اللي الوضع اللي احنا فيه نحن مشاركين فيه. نحن كيف تجي في مجموعة هكا في محطة نتاع كار ولا تونس بويها وعليها، تونس شبيها، تونس مسكينه، تونس يسرقوا فيها وتعطي فيهم في الخير. نحن نسبوا في رواحنا، نحن ضد بعضنا. الدنيا ماشي الهاوي، ماشية في الظلمه، داخلين في نفق ظلمه مانيش عارفين وقتاش نطلعوا منه. مو صعيب ياسر باش نطلعوا منه، يعني نقولها جار صعيب باش نطلعوا منه النفق هذا، باش نخرجوا منه وقت الشعب هذا تطلع له ويهبل، تو وقتها نخرجوا منه، تو يجي وقتها واحد صحيح اعطيني العدل العدل. تعرف معناها العدل؟ العدل في كل شيء. برشا معاناة، وراهو نحكي لك نحن الشعب وصلنا رواحنا. راه شوف خويا، انا كي نجي المسؤول نبدا نحكي في مخي كسكسي ومقرونه وزيت، باش يخلي لي طموحي غادي. كسكسي يرخفهم علي، يطلعهم، يرجع ما يسينش. يا توانسة طلعوا الباره شويه. سامحني، انا اعطيني زوز يخدموا في عائلة ويخدموا يدخلوا، نقولوا سيدي يدخلوا 3 ملايين بينات بعضهم الزوز، ينجموا يشريوا دار؟ ينجموا يشريوا؟ سامحني، ينجموا يشريوا دار؟ ما تنجمش تمشي لقى البنك دارنك ب 20 سنة غاديك. ميسينش نطلعوا البار نحن. حتى كي يجيونا السياسيين ما عادش نطلبوا مقرونة وزيت وكسكسي خويا. والله العظيم ريت نحن في تونس رانا 10 ملايين. تعرف معناها 10 ملايين؟ ما هم يقولوا 10 ملايين، اما الدولة pratiquement تخدم في 750 الف. يعني الدولة تخدم في 750 ألف مواطن، هذوما اللي يخدموا تحت الدولة، الباقي كل عباد تعطي فلوس للدولة، ونعيشوا في عيشة الميردة. بالحق نعيشوا في عيشة الميردة التوانسة، والله العظيم ما تفهم حتى شيء. الغلطة من شكون؟ منا نحن، منهم هما؟ ما والله ربي يخفف الخبز اخويا في تونس. ما عندي ثقة في حد، أنا عندي ثقة في ربي، والعيشة بربي، والرزاق اسمه ربي سبحانه، واحنا عايشين بربي. انت كي ترقد وتقوم الصباح شكون يرجعك للحياة؟ هي الموتة الصغيرة ربي سبحانه. ونخلص كيما الناس الكل، وما نكمل الشهر كيما الناس الكل، ونحتاج كيما الناس الكل، لكن ربي، ثقتي في ربي. نهار عندي ونهار ما عنديش، نمد سقاي على قد الحافي. مش لازم نشري الدجاج واللحم، انا اصلا اسعار اللحم ما نعرفوش خاطر ما نشريهوش. والله لا والله هاني عايشه. mais الناس تخزر برشا، تحلم في حاجات. انت احلم واسعى، اذا كان ربي عطاك راهو مقدر لك باش يعطيك، واذا كان راهو ربي ما عطاكش راهو مقدر لك باش تعيش زوالي كي تخبش الحيوط بيديك. لا دولة ولا سياسيين ولا حتى شيء. transport برك نحن معذبين، تقول يعاقبوا فينا. اصلا الصباح تاكل طريحه وانت ماشي تخدم، وتاكل طريحه وانت مروح في الكار، ما فماش transport. هذه ابسط الحاجات. وهنا قاعدين نسعى ونمشي ونخدموا. نقعدوا، شكون لا يقعد؟ اللي متقاعس وما هو ما عينوش بالخدمة ورامي حماله على الدوله. mais الزوالي بالرسمي يخبش الدنيا ويوصل للخدمه، اللي على ساقيه واللي يدبر stop واللي ونمشي ونخدموا. بلاد وين تسير؟ بلاد واقفه، البلاد واقفه. وين تسير؟ ما تسيرش، بلاد واقفه. عايش ودي، واقفه، بلاد واقفه. تشوفها الناس تمشي تداور في الشوارع، تخزر ما تشوفش، ما لا تنجم تشري ولا تنجم ما عندنا تعمل حاجه. ما كنتش نتخيل باش نوصلوا هيك، اما كل شيء ممكن، كل وارد. الحل شنو؟ حل برا وليدي، ربي يعينك. متفائل؟ انا متفائل، انا ساق القدام وساق التالي. الشباب هو اللي يلزمه يتفائل.